البدر الطالي. جوني بوصلك داوي قلبي في حبك هام، حبك يا زينة ناوي راهو واصل الخيام. يا عذاب قلبي يا لالا يا سلطانة الأيام. هواك غرام زادني هواك غرام، يا عذاب قلبي يا لالا يا سلطانة الأيام. يا عذاب قلبي يا لالا يا سلطانة الأيام. حبك يا وفي الزينة زادني محنة وغبينة، نطلب ربي يجيب. هذا سينما المارينيا، هذا سينما المارينيا. قلبي يا لالا يا سلطانة الأيام. زادني هواك غرام، يا عذاب قلبي يا لالا يا سلطانة الأيام. يا عذاب قلبي يا لالا يا سلطانة الأيام. يا غزالي يا عيني جمع النحل كرعية، انت طفلة مسبية قدك تكون عنا، في يوم الحرب مش ليا وعيون السلطانية. يا عذاب قلبي يا لالا يا سلطانة الأيام. هواك غرام زادني هواك غرام، يا عذاب قلبي يا لالا يا سلطانة الأيام. يا عذاب قلبي يا لالا يا سلطانة. يا ليل يا عرضوني يوم الخميس نغني إذا الأحباب. يا مرحبا بولاد سيدي ديروا جماعة سلو سيوفو بلا لماعة، سلو سيوفو بلا لماعة. يا مرحبا بولاد سيدي ديروا جماعة سلو سيوفو بلا لماعة، سلو سيوفو بلا لماعة. عطينا الولاية وسوالنا. وكي حطوها فوق الكرسي هي تبكي محلى زينها كيفاش تفرح، محلى زينها كيفاش تفرح. يا مرحبا بولاد سيدي ديروا جماعة سلو سيوفو بلا لماعة، سلو سيوفو بلا لماعة. عطينا في الولاية سوالنا. هذا السينما اللامبي، هذا الحمراء. او quartier تاع جيري كش ما نلقاوه بالك. ها منا وكي حطوها فوق المطرح هي تفرح يا شيعوها به صحاب البارود، يا شيعوها به صحاب البارود. يا مرحبا بولاد سيدي ديروا جماعة سلوسيو فوق هذه لاري كعبار عذراء يعني شهيدة العنابية. في عمرها 22 ans، 22 سنة، 22 سنة برك. طلعت على السنتو هذه. ويا عبد القادر برهان وحاضر، برهان وحاضر سر ربي. راحوا واحد ال quartier يعطوا له السنطنة، هذا quartier السنطنة. هادي لجنة تاع ليمونا تاع بيشا je pense هنا تاع ويناز. سقسيوه هذا. السلام عليكم، سقسيك اخويا، هادي لوزنة تاع ليمونا تاع من هادية؟ تاع ويناز. ها تاع ويناز. هذه سانتانا، هذه سانتانا، هذه je sais pas كما نقولوا سانتيراز. quartier هذا les quatre chemins لهنا. هذه سنطنة هذه. السلام عليكم، واش عيطوا ال quartier هذا؟ ال quartier هذا واش اسمه؟ واش اسمه ال quartier هذا؟ سنطنة مخي. سنطنة قلت لك هذا. او نعملوا في واحد الفيديو لنا على الكارتيات هذا، واش عيطوا ال quartier هذا؟ وش هذا سنطنة لهنا. ولا اسمها سنطنة. جي كيفارا. جي كيفارا. نصوروا على ال quartier تاع عنابة. تقول حاجة؟ صح. هي سنطنة. ما تخرج منا اخويا، اخي تخرج منا هاد الطريقة. ما تخرجش مقفول هكا هكذا. ايه نعاودو نرجعو برك. mécanicien من demi-tour نعاودو مقفول هادي. هاي نرجعو من هنا. هادي résidence بكري خلاص، هادي c'est une résidence بال palmiers. شوف النخيل هنا شابة. البركة ان شاء الله مرحبا اليوم. اوكي السهر رايح للمجدوبة واعطيني نوبة واعطيني نوبة واترك عيالي يراعي الحق. هاي سانتانا، هاي سانتانا شي كيفارا اللي فيلا بكري شا. السلام عليكم. نسقسيك يا اخونا، هذه شو سانتانا هذه؟ سانتان، وش معناها سانتان؟ كانت بكري église هذه. وين ال église اللي كانت هنا؟ هذه المدرسة القرانية. نعم. انا اسمع. يعطيك صح. كانت église سانتان. وين quatre chemins la colonne. ويا عبد القادر برهان وحاضر برهان وحاضر سر ربي يراعي الحاضر يا جلالي. يا عبد القادر ودي الزعفرانيه au fond، ومن هنا المحافر à droite، ومن l'hôpital السبيطار nouvel هنا عقبة الحصان. الله الله عليك. يا صلوا على محمد. ويا أهل العرب محمد خاطر المشطة. أنا سبيطار هنا. يا صلوا على.